L'équipe، السلام عليكم. جيتكم اليوم بوصفة الكوكا، وصفة سهلة وسهلة التحضير وتجي مورقة ومقرمشة والمذاق تاعها ولا أروع، تحتاجوها رمضان voilà. شوفوا لي كيف جات، بسم الله ما شاء الله. لهنا نروحوا لطريقة التحضير. نبداو بسم الله على بركة الله. على سطح العمل نديرو الفرينة ونحلو la pâte feuilletée تاعنا اللي كنت خدمتها معاكم من قبل. نحلوها هكذا على شكل بلاطو ونطاليوها على البلاطو تاعنا. نجيبو la sauce tomate تاعنا هنايا ونطاليوها فين على البلاطو. بعد la sauce tomate اللي خدمتها معكم في وصفة ال mini pizza. ونجيبو هنا ال fromage، fromage râpé، الدبشة، الزيتون. نزيدو نديرو هنايا طبقة ثانية ونحطوها على الطبقة الأولى ونقصوها على الحواشي، وهنايا فين نقصوها هكذا. نجيبو الزيتون نزينوها وندهنوها بالبيض وندخلوها طيب على فرن اعلى درجه، نطيبوها من فوق ومن بعد كي طيب من تحت نطلعوها للفوق حتى تحمر. Voilà، وتجي هكذا. شوفوا كي طابت كيفاه جات. نتمنى يا ربي تجربوها وتشاركوني بتطبيقاتكم. لهنا نقول لكم شهية طيبة وانتظروني في وصفات قادمة ان شاء الله.